ايه الاخبار؟ عاملين ايه؟ انا معاكم يوسف. لو اتفرجت على الفيديو ده لحد الاخر صدقني هتكون باذن الله فاهم كويس جدا النمباي بايثون باكج. كل اللي مطلوب منك انك تقعد في مكان هادي، كوبايه القهوه بتاعتك، وركز معايا. يعني ايه النمباي؟ هي مكتبة بايثون خارجية بنستخدمها في الاريز واللينير الجبرا والماتريسيز. ميزة الاريز ان هي سريعة لو حبينا ننفذ اي فانكشن عليها، وكمان بتوفر في الميموري في نفس الوقت. شبه الليست، وعدد العناصر جواها بيكون ثابت وكلهم نفس النوع، وهي مستخدمة في مجالات زي الداتا اناليسيز والماشين ليرنينج والاي اي. طيب ازاي نضيف مكتبة النمباي؟ بنضيف مكتبة النمباي عن طريق الامبورت ده، طبعا بعد ما نعمل لها تثبيت على حسب البرنامج اللي شغالين عليه، وبندي لها اسم مختصر عن طريق الاليسنج ونسميه NB، بحيث اننا في كل مرة نستخدمها نكتب NB على طول. ونضيف العناصر عن طريق فانكشن الدوت array، ونضيف لها الاري ما بين الاقواس، والعناصر اللي جوه الاري بتكون ما بين السكوير براكتس. طيب ازاي نوصل للعناصر اللي جوه النمباي اري؟ زي الليست بالظبط، نقدر نوصل لاي عنصر عن طريق اسم النمباي اري والاندكس بتاعه ما بين السكوير براكتس، والاندكس بنبدأ برضو العد من الصفر. طيب خصائص النمباي 1D array. لو عملنا type function على ال A علشان نعرف نوعه، هنلاقي الإجابة numpy.nd array، وبما إن الداتا من نفس النوع نقدر نعرف نوعهم عن طريق الدوت دي تايب. ال A.D type هيبقى نوعه integer. الدوت size وبنعرف بيها عدد العناصر اللي جوه النمباي array. والدوت n dim واختصار لدايمنشن بنعرف بيها نوع الدايمنشن سواء كان 1D أو 2D. الدوت شيب وبنعرف بيها شكل النمباي اري، يعني هو بيتكون من كام رو في كام كولوم. نقدر نغير قيمة العنصر عن طريق الاساين بشكل طبيعي، ونقدر برضو نجزأ عن طريق السلايسنج. الايه الرينج بتاعنا من 1 ل4، يعني من تاني اندكس للرقم اللي قبل 4 وهو الاندكس التالت. وزي الليست احنا مش بنعد اخر عنصر في الرينج اللي بنضيفه. نقدر برضو نغير قيمة العنصر عن طريق السلايسنج. برضو الاندكس رقم 3 يعني الاندكس الرابع لرقم 5، وهنقف قبل الخامس يعني الاندكس الثالث والاندكس الرابع. لو حابين نحدد يتحرك كام خطوة في التجزئة، عن طريق ان احنا بنضيف البداية والنهاية زي اللي فاتوا، بعديهم عدد الخطوات ما بين الاقواس. يعني البداية هتكون من رقم 2 لحد الاندكس اللي قبل رقم 5 يعني الاندكس الرابع، هنتحرك خطوتين، بالتالي هيتفضل عندنا الاثنين والاربعة. ولو ما ضفناش البداية، بايثون هتعتبرها بصفر وتبتدي من اول عنصر، بالتالي هنبتدي من الاندكس 0 لحد اندكس 3. ولو ما ضفناش النهاية هتكمل لاخر الاري، بالتالي هنبتدي من اندكس رقم 3 لحد اخر الاري. ولو ما ضفناش عدد الخطوات، بايثون هتعتبرها خطوة واحدة، بالتالي هنبتدي من تاني اندكس لحد الاندكس الرابع. طيب النمباي 1D array functions عن طريق الدوت مين نقدر نجيب متوسط القيم اللي جوه الاري، يعني احنا بنجمعهم ونقسم الجمع على عددهم. وعندنا برضو الدوت ماكس والدوت من والدوت باي والدوت ساين وغيرهم. النمباي فيكتور اوبريشنز. ال1 دي اري بنسميه فيكتور لو كان هوريزونتال يعني بالعرض بنسميه رو فيكتور، يعني العناصر بتكون جنب بعض، ولو فيرتيكال بالطول بنسميه الكولم فيكتور، يعني العناصر بتكون فوق بعض على شكل العمود. في حالة ان عندنا اكتر من فيكتور في نفس الدايمنشن، نقدر نعمل عليهم الحسابات الرياضية بشكل طبيعي زي الجمع والطرح والضرب والقسمة وغيرهم، والناتج بيكون على شكل array بنفس الحجم والدايمنشن. نقدر برضو نزود ونطرح ونضرب الفيكتور الواحد مع رقم عادي. نقدر نجمع تو فيكتورز على بعض عن طريق النمباي الفيكتورز اديشن. عندنا فيكتور يو وعندنا فيكتور في. كل اللي هنعمله ان احنا هنجمع الفي على اليو عن طريق البلس ساين عادي جدا. لما بنجمع تو فيكتورز بنجمع الرقم الاول من الفيكتور الاول على الرقم الاول من الفيكتور الثاني، والرقم الثاني من الفيكتور الاول على الرقم الثاني من الفيكتور الثاني، وهكذا. وبرضه نقدر نستخدمها في الطرح الفيكتورز سبتراكشن، هنستخدم علامة الطرح، وبرضه هنعمل عملية الطرح بنفس طريقة الجمع، او بدل علامة الزائد والطرح عن طريق الدوت اد والدوت سبتراكت بعد اسم المكتبة، ونضيف التو فيكتورز ما بين الاقواس. طيب في حالة السكيلر مالتيبليكيشن، اننا نضرب رقم في الفيكتور، عندنا فيكتور 1 و2 وضربناه في 2، الناتج بيكون فيكتور عبارة عن الفيكتور القديم مضروب كل عنصر فيه
في الرقم. طيب لو محتاجين نضرب 2 فيكتورز في بعض، الفيكتورز مالتيبليكيشن زي الجمع، بنضرب الاول مع الاول والتاني مع التاني وهكذا، تبقى علامه الاستريك، او عن طريق الدوت مالتبلاي بعد اسم المكتبه ونضيف ال2 فيكتورز ما بين الاقواس. وعندنا الدوت برودكت، اننا نجمع ناتج ضرب الاول مع الاول والتاني مع التاني وهكذا عن طريق الدوت ونضيف لها ال2 فيكتورز. وعندنا الاسم عن طريق الدوت ديفايد بعد اسم المكتبه. لو زودنا رقم كونستانت على الفيكتور، اللي بيحصل ان الرقم بينضاف على كل رقم موجود جوه الفيكتور. النمباي 2D array attributes. ال2D arrays بنسميهم الماتريكس، عبارة عن شكل مستطيل بيتكون من روز وكولمز. لو عندنا ليست بتتكون من 3 ليست صغيرين، 3 nested lists بالشكل ده. نقدر نحولها لنمباي اري عن طريق اسم المكتبة والدوت اري، ونضيف ليها اسم الليست ما بين الأقواس. وعن طريق الدوت ان دم نقدر نوصل للدايمنشن الخاص بالاي، وهو 2، لان هو بيتكون من روز مع كولمز. الدايمنشن بتاع ايه هو 2D، لان هو عباره عن عدد النستد ليستس، بمعنى ان عندنا الليست الكبيره اسمها ايه، ده الدايمنشن الاول، جواها 3 ليست كعناصر جنب بعض على نفس المستوى مش جوه بعض، وده الدايمنشن الثاني. والدوت شيب بترجع لينا الدايمنشن بتاع الماتريكس على شكل طبل. الرقم الاول في الطبل بيمثل عدد الروز، والرقم الثاني بيمثل عدد الكولمز. ونقدر نوصل لعدد العناصر اللي جوه الماتريكس عن طريق الدوت سايز، وهو ناتج ضرب عدد الروز في عدد الكولمز. طيب لو حابين نوصل لعنصر معين جوه الماتريكس عن طريق الاسم، وعندنا 2 سكوير براكتس، براكت مربع، الاول خاص بمكان الرو والتاني خاص بمكان الكولم، او في سكوير براكت واحد وما بينهم الكوما هي. ونقدر برضو نعمل سلايسنج او نجزأ الماتريكس. هنا احنا حددنا اول رو مع العمود الاول والتاني، وهنا احنا حددنا اول 2 رو مع العمود الثالث. النمباي ماتريكس اوبريشنز. طيب تمام، لو حابين نضيف 2 ماتريسيز على بعض، عندنا الماتريكس الاول x والماتريكس الثاني y، والزد هو الاكس بلس الواي. بنجمعهم عن طريق جمع كل رقمين قصاد بعض في ال2 ماتريسيز، يعني 1 زائد 2 3، 0 زائد 1 1، 0 زائد 1 ب1، 1 زائد 2 ب3. لو محتاجين نضرب رقم في الماتريكس، عندنا ماتريكس y والزد عباره عن 2 مضروبه في الماتريكس y، بالتالي هنا هيضرب الرقم في كل رقم جوه الماتريكس، يعني هيضرب الاثنين في الاثنين ب4، ده اول رقم في الماتريكس زد، و2 في 1 ب2، ده تاني رقم في الماتريكس زد، و2 في 1 وده تالت رقم في ماتريكس زد، و2 في 2 وده اخر رقم جوه الماتريكس زد. طيب لو جينا نضرب 2 ماتريكس في بعض، عندنا ماتريكس اكس وماتريكس واي، والزد عباره عن اكس مضروبه في الواي، هيضرب كل رقمين قصاد بعض شبه عمليه الجمع. عمليه الضرب هنا بيكون اسمها الاليمنت وايز مالتيبليكيشن، بمعنى ان هو بيضرب اول رقم مع اول رقم وتاني رقم مع تاني رقم وهكذا. يعني الواحد في 2 ب2، 0 في 1 بصفر، 0 في 1 تاني بصفر، وواحد في 2 ب2. طبعا شرط الضرب ما بين ال2 ماتريسيز ان عدد الكولمز في الماتريكس الاول يساوي عدد الروز في الماتريكس الثاني. غير الاليمنت وايز مالتيبليكيشن، عندنا مالتيبليكيشن عن طريق الدوت برودكت، وده اسمه الماتريكس مالتيبليكيشن، ان اول رو مع اول كولم وده اول عنصر، واول رو مع تاني كولم وده تاني عنصر، تاني رو مع اول كولم وده تالت عنصر، وتاني رو مع تاني كولم وده رابع عنصر، وهكذا على حسب عدد الروز والكولمز في كل مسألة. عندنا 2 ماتريكس، ماتريكس A وماتريكس B. ماتريكس A عبارة عن 2 رو و3 كولم، وماتريكس B عبارة عن 3 كولم و2 رو. بالتالي احنا ماشيين صح على القاعدة بتاعتنا. فهنا هنعمل مالتيبليكيشن عن طريق الدوت برودكت، واللي هي بتكون على شكل فانكشن جاهزة في النمباي اري. خلينا السي عبارة عن دوت برودكت الماتريكس A مع ماتريكس B، وعندنا الدوت تي الترانسبوز، ان احنا بنقلب الروز لكولمز والكولمز لروز. طيب الخطوة اللي جاية اننا نحاول نقرأ اكتر عن النمباي باكج، وكمان نحل اسئلة بايدينا بحيث اننا نقدر نتعود على طريقة الكتابة واستخداماتها المختلفة. اتمنى يكون فيديو النهاردة فادك وطلعت منه بمعلومة جديدة. لو ده حصل فلايك بسيط منك هيشجعني جدا ان اكمل. لو وصلت معايا للنقطة دي اكتب لي كلمة نمباي في الكومنتات عشان اعرف انك من الابطال اللي كملوا لاخر الفيديو. لو مهتم بمجال البرمجة والذكاء الاصطناعي والتكنولوجيا اتأكد انك مشترك ومفعل الجرس عشان يوصلك الفيديوهات اللي جاية. ودلوقتي عشان الصورة تكمل معاك، الفيديو اللي ظهر قدامك ده مكمل للي قلناه، دوس عليه وشوفه. يلا اشوفك هناك، سلام.